ووقف السعال والتخلص من البلغم باستخدام 3 مكونات بسيطة فقط موجودة في منزلنا جميعا. سأخبرك بسري من جدتي لدى أن بدأت في استخدام هذه الوصفة. على الرغم من أنها تبدو لا تصدق، إلا أن المكونات بسيطة للغاية. أولا، خذ جزرة مغسولة جيدا وقم بتقطيعها إلى شرائح. أود أن أعرف ما هي العلاجات المفضلة لديك لتخفيف السعال والبلغم. شاركها هنا في التعليقات وساعد الآخرين في إيجاد حلول طبيعية لهذه المشاكل.